العين بدنا نشوف فساتين مشان بكره. بكره اختي شيرين حتستلم جائزة اميجالا، فشهودة راح تشوف فستان وانا راح اشوف قميص اسود راح اشتري، صح يا قلبي؟ هاي القمر حليانة كأنه يا عمري. حليانة. يخرب عقلك شو حليانة. المهم لكم وظيفتنا نحن الشباب. هلا وين كنا؟ شفتوا شهودة، شفتونا يعني كنا ب هون يعني في عنا كان انا كنت مع بيت حماية. شهد كانت مع البنات، وانا واسامة وبيتر صرنا باللوبي عم نستنى 3 ساعات. البنات كان في عندهم كان في عندهم قصة فوق بخلصوها، فكنا عم نستناهم 3 ساعات. خلصت استنينا 3 ساعات قاعدين باللوبي، ظهري انكسر من القعدة. هلا جايين نشوف فساتين للقمر لشهوده لبكرة، فان شاء الله نلاقي شيء حلو نلاقي، ان شاء الله نلاقي. هاي مرحبا، كيفكم؟ شو الاخبار؟ بدنا فستان حلو لشهوده. يلا شو ال event هالمرة؟ اميجالا شيرين بكره حتستلم جائزة، ف جيت عندكم بدي فستان. We need to look nice. اكيد for sure. حبيبه قلبي. فجينا guys نشوف الفساتين، بدنا لون اسود I guess. بتعرفوا دائما the hour يعني اغلبية الفساتين بجيبهم. ها قلبي؟ ها؟ بدنا لون اسود او شيء هيك، بدنا classic chic هيك elegant، عرفت شلون؟ Yeah ها no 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 ف ورود. No. Something floral. No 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 ما بعرف، انا ببالي شيء اسود حلو هيك انيق هيك. يلا كثير لبست اسود انا. I have one black. ها okay فرجيني يلا. خلينا نشوفه guys سوا. رح سرب لهم، ماشي معلش. هذا حلو والله، هذا حلو اذا حدا عمل عرسه. هذا لبستي مثله حبيبي بال بحفلة التوديع العزوبية تبع نارو. بس هذا حلو، تعال شوفي. صح والله. اشترك. Yeah بعرف هذا حلو. هذا اللي قاصته مجد اللي كانت عبالها تلبسه على حفلة شيرين. اوه wow wow. يلا نقيسه يا قلبي. يلا نقيسه. يلا نقيسه يا عمري. هذا حلو حبيت، بس لا هذول مزعجين شوي هيك، مدري شو. هذا حلو. ها قلبي هذا كثير حلو، yeah هذا حلو كمان، جيبيه جيبيه خلينا نقيسه. بدك تروح على شيء فاتح وانا غامق، ما بعرف. قيسي هات وقيسي قيسي الاسود كمان حبيبي. شو رايك؟ ها؟ انا حابة ال pink هاي الايام، ما بعرف ليه. ما في، ما بعرف. بدك pink؟ هذا حلو، yeah جيبيه اشوفه حبيبي. جيبيه اشوفه، yeah ثواني يزبطيه. حلو كتير، هو حلو والله. شوفوا guys هيك من تحت. يعني ها لا هذا احلى، لان انا حامله احلى. ما بعرف انه احلى، خلينا نسالكم guys. شهد عم تفرجيني هالفستان، عم تقول عنه حلو، لونه yeah لونه مميز، كانه قصير بس. هو بيجي قصير عشان يبين الكعب وال فما بعرف، في عنا هداك الزهري، في عنا هاد، وفي عنا هاد. ما بعرف حبيبي، انا حبيت هذا اكثر شيء. تعال شوفي شهد، تعال شوفي، انا حبيت هذا اكثر شيء. بدي اصور لهم اسال المتابعين شو رايك. Okay guys خليني اصوركم ثلاثة، اختاروا معي. هذا لا حلو كثير بس no لا. Okay guys حطيت لكم صور، لا شوف الذهبي، اختاروا معنا. ذهبي كانه لبستي، لا بالحنه لبستي ذهبي، بس حلوين والله الالوان هدول. هي لبستي ابيض. Okay والله حلو فستان عرس. خلي بيروح بالابيض، شو رايك؟ في هذا الاسود كمان، هذا ما صورت لكم اياه، رقم 4. شوف حلو، yeah قيسي. Okay خلص عرفت جائز. شو حتقيسي حبيبي؟ في عندك هذا الزهري 1، هذا الذهبي 2، وهذا 3. لا ما حنقول لهم انه واحد اخترتي يعني، بس انه حتقيسي 3، عرفتي شلون؟ انا بعرف شو مع شو حتروحي. انا بعرف شو حتختاري. كانوا اخذين راحتنا من المحل كثير. كانوا اخذين راحتنا من المحل كثير. الله عليك يا شهودة. الله عليك يا شهودة. في لجان هون. تعال. ثواني. وهيك وأتوجك توجك كمان ملكة لقلبي. الله عليك شيرو. كيف؟ والله قلت لك ملكة قلبي يا قلبي. شهلا. يا الملكة. فرجيني والله. بس شعرات الملكة. وردي. يا عمري انا ما احلاك. اسمع. شو؟ بدي اشوف. Oops، شوف، خليني بدي اشوف. حلوة حبيبي، قمر. Okay. انا كان بدي اكون ملك حبيبي، حبيبي عم عامليني ملك. ترارا. تم تم. شو يا اختي عليها الملك، شو كرسي كسر. الناس تكسب الناس حاجة. ابصر قد ايه حق ورا جاي. نعم أيها السلطان، أنت الملك. شو، سلطان ولا ملك؟ حيرتيني، سلطان ولا ملك؟ يعني مشان اعرف. أنت الملك روبنسون السادس عشر. يا اختي عليه روبنسون، شو هذا مع غرة، مع غرة روبنسون كمان. استنى استنى، رح تيجي عندك الملكة. ثواني، انا ملك قاعد. الملكة إيزابيلا. ايزابيلا السادسة عشر ولا السادس عشر؟ أيوة، مع جوزي، مع جوزي أنا. وين الخدم؟ وين العرش تبعنا هون؟ حبيبي حبيبي، رجعي رجعي. لا حلو، حبيته، خليه. هاي شو شعرها قدام عيني؟ انت مختص بتصوير عيوب البشرة، بتعرف؟ ايوه. عادي، بشرتي انسان يعني. ما انا كمان هي انسان، انا انسان كمان. احلى انسان انت. لا انت مو انسان. انا انسان. انت احلى انسان. انسان انت طبيعي احلى جدا. انسان. فرموش الله على اساس. خليك اصورك صورة. ثواني كمان كمان غيري. شوف التاج، والله ملكي، والله ملكي. شو ملكي؟ شو حدا فسا يعني؟ عم تسكري انفك؟ شو في؟ شكله الملك بتقل بالاكل يعني. شو بتعملي هيك؟ بدي اشوف هلا، دوري اشوف. انا راسي والله والله اميره، اقسم بالله. الامير لازم يكون اسمي شمس. ثواني ثواني، بدي اخذ لك صوره، خليه يركبوا عليك فساتين اميرات، شو رايك؟ Okay يلا. ها؟ So guys، انا واقف في المحل بس ما بعرف شلون يعني شنطتي صارت على كتفي. ما بعرف شلون شنطتي صارت على دائما كتفي بحسها على صراحة. كتفك. شيلي يا قلبي، شكرا. المهم عم بقول لهم انا على اساس كنت بدي اروح على المسبح، ماشي؟ انا شوفوني من فوق، قميص مرتب هذا، تادا. تعال نكمل فساتين. فعلى اساس كنا نروح على المسبح، فطلعتنا قلت لكم هاي القصة، راحوا البنات كان عندهم شغله، نحن الشباب استنيناهم. شيرو، شعورك تجاه هذا الفستان؟ كثير حلو، هلا قلت لهم عليه. جد؟ انت قبلي؟ كثير حلو، كثير كثير حلو. اظن تذكري مرة صورناها شيرين كمان، مرة صورت لها اياه بعته، كثير حلو. شفت قبل كان لبسته. Okay حبيبي، يلا شو حتقيسي؟ خلصيني. يلا اشوف بس. لا لا حبيبي، لا حبيبي، هدول اخترناهم احلى شيء. اخضر ما البس. هي واحد هذا ما اظن تلبسيه، صح؟ هذا ال orange حبيبي شاهود this تلبسي، صح؟ التحته حلو وهاد حلو الذهبي، وهاد حلو الذهبي والزهري تحته. Guys هذا هون اللون ما مبين، كاميرا ظالمته، عرفتوا كيف؟ بس كثير حلو. وهذا تحته حلو، تحته حابة انا. بدناش نشوف الاخضر؟ Hi, how are you? All good?